أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعوذ بك يا رب من همسات الشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال معونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين you
والذي هو يطعمني ويسقين. والذي صدق الله العظيم.